صوت قاوم. هنا لبنان العربي، صوت الجماهير الشعبية. امبارح كان مرور ذكرى انتصار حرب اكتوبر المجيدة، وخصوصا انها الذكرى الأربعين. فطبعا كان في تهديدات من جماعة الإخوان المسلمين، سواء بيقولوها للناس أو سواء على شبكة التواصل الاجتماعي، بأنهم هينزلوا يهددوا بيحرقوا زي عادتهم على طول في أي مناسبة. يعني في 23 يوليو ذكرى الثورة هددوا ونزلوا برضه في ذكرى في ذكرى وفاة الزعيم عبد الناصر برضه. فده طبع فيهم ان هم بيفسدوا اي فرحة على الشعب المصري. فبالنسبة للي حصل ان امبارح حاولوا على مستوى كافة المحافظات مش في القاهرة بس. اولا عطلوا المترو في كلية عند محطة كلية الزراعة بس اشتغل تاني. على مستوى المحافظات حدثت اشتباكات، حدثت يعني مناوشات بينهم، سواء كانوا بيحملوا لافتات ضد الجيش او ضد الفريق السيسي. هو المشكلة انهم مش فاهمين ان الجيش ده هو في مش هو القيادة، هو في ابن وابنه وفي الشعب. الجيش ده هو الشعب مش القيادة بس. فللأسف هم مش فاهمين المعلومة دي. ففي دمياط مثلا حصل اشتباكات بس الأهالي تصدت لهم، يعني مش الشرطة أو الجيش هم اللي بيتصدوا للإخوان دلوقتي في مصر. أنا عايزة أقول إن الشعب الأهالي هم اللي بيتصدوا لهم، لأنهم كشفوهم على حقيقتهم وخداعهم وأسقطوا عنهم صراعهم المزيف. ألو؟ نعم معك أنا. أيوة. فهو يعني الأهالي امبارح تصدوا لمسيرات الإخوان في دمياط، ومزقوا لهم اللافتات المناهضة للجيش، وأفسدوا لهم برضو مسيرة كانت عند المجمع الإسلامي وقاموا بفضها من قبل ما تبتدي. طبعا كان في احتفالات عارمة جدا على مستوى المحافظات وفي دمياط بالأخص في ميدان الساعة في جميع الميادين، كان في ميدان الساعة في دمياط. كان مظاهر الاحتفال، كان في الأغاني، الناس كلها نزلت في الشوارع حاملين صور للجيش والقوات المسلحة والفريق السيسي والزعيم عبد الناصر وراحل الشباب ومرددين الأغاني الوطنية. كان يوم جميل. إن شاء الله هي فترة صعبة اللي بنمر بيها، بس إن شاء الله، بس الحمد لله إن الشعب اتكشف جيش الإخوان ونصفهم وتمثيلهم. وإن شاء الله يا رب تكون يا رب تستقر الأوضاع في مصر وفي كل الدول العربية، لأن احنا واحد. وطبعا مخططات التقسيم ومخططات تفكيك المنطقة العربية ده لازم نفسده ولازم نتفضله. لازم يكون كلنا متحدين. لازم ترجع الوحدة العربية زي ما كان الرئيس جمال عبد الناصر بدأ فيها، وبالعكس ده نفذ فيها كمان. لازم ترجع الوحدة العربية لنا تاني عشان نقدر نقاوم العدو الصهيوني العدو الأمريكي. فلازم نرجع تاني نتحد مع بعضنا. صوت قاوم. هنا لبنان العربي، صوت الجماهير الشعبية.